السلام عليكم متابعينا. جماعة ديروا لنا ال partage والمشاركة وبالفرنسي وبالعربيه، كثروا لنا les j'aime ودائما يلحقكم جديد. اليوم عندنا affaire في fromage Tartino تاع 24 اللي كانوا ب 35، اليوم عندنا ب 25 و quantité راهي عندنا. وعندنا في هذا ال 16 اللي كان ب 25، 25 في 16. كذا عندنا هذا اليوم زوج 35. السلام عليكم، صباح الخير. بدينا خويا la date تاعو le 27 جوان، زوج ب 35، 17000. والشيراز رانا زدنا جبنا الشيراز زدنا جبنا. وعندنا الهريسه الاخ كمال 3 ب 25. وعندنا مربى المشماش ثاني كيف كيف زوج ب 25. وعندنا عصير المالديف، هذا كاين كوكتيل فيه تشينا فيه ال mangue فيه 4 اذواق، راه زوج ب 25، 12500 الواحد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.